بسم الله الرحمن الرحيم. أبناء وبنات طلاب تانية ثانوي، أهلا وسهلا بكم مع The Full Marks in English with مستر محمد كامل. هنستعرض مع بعض إن شاء الله مواصفات الامتحان لتانية ثانوي في العام الدراسي 2024-2025. الامتحان إن شاء الله من 30 درجة. مدة الامتحان 3 ساعات. أول سؤال هيكون 13 multiple choice questions، 13 جملة. نختار طبعا كل جملة نختار من 4 options، 4 اختيارات. هيكون في 7 vocabulary، يعني 13 جملة دول منهم 7 على الكلمات و6 جمل عن الجرامر أو القواعد. وده السؤال الأول في الامتحان، 13 جملة، كل جملة لها 4 اختيارات. في ال 13 جملة دول 7 جمل vocabulary و6 structures. السؤال الثاني في الامتحان هيكون read the following passage، هنقرأ القطعة ونجاوب على الأسئلة، والقطعة هيكون عليها 8 درجات. أسئلة القطعة هيكون منهم سؤال عن giving the main idea، الفكرة الرئيسية، وبعدين skimming and scanning، يعني تقرأ القطعة علشان تبحث عن الفكرة الرئيسية زي ما قلنا، أو specific information، معلومات محددة بنستخرجها من القطعة. في برضو عن identifying specific details، تتعرف على تفاصيل محددة. وفي برضو سؤال عن summarizing اللي هو التلخيص. وفي explaining events أو procedures أو concepts، بتشرح الأحداث أو المفاهيم أو الإجراءات اللي بتتم في القطعة. في making inference، بتعمل استنتاج and prediction أو تنبؤ، مثلا يسألك عن what will happen next، إيه اللي هيحدث، أو what do you think will happen، تعتقد إيه اللي سوف يحدث أو كده. ممكن يسألك في الباسج ديت، في القطع ديت، عن comparing and contrast ideas، مقارنة الأفكار والآراء وكده. ممكن برضو evaluating characters، يسألك عن بعض الشخصيات في القطعة، أو opinions، الآراء، what do you think of كذا، إيه رأيك في كذا، do you agree or disagree، وهكذا. يبقى السؤال الثاني، القطعة اللي هي الباسج عليها 8 درجات، 8 أسئلة ب8 درجات. بعد كده الترانسليشن، الترجمة، بيجيب طبعا هتبقى تشوز برضو جملة انجليزي ولها 4 اختيارات. طبعا يعني ترجمة انجليزي، الترجمة هتكون عبارة عن جملتين، يعني two meaningful sentences، يعني نص صغير من جملتين. وبعد كده ترجمة عربي short Arabic text، نص عربي صغير برضو من جملتين، وبتختار انت الإجابة الصحيحة. بعد كده في أجزاء الامتحان، بس الأول طبعا في سؤال الترجمة من 4 درجات، 2 للعربي و2 للإنجليزي. بعد كده السؤال عن المسرحية كينج لير، هيبقى فيه 3 أسئلة، السؤال بنصف درجة. السؤال الخامس هيكون write an essay، حوالي 180 words، حوالي 180 كلمة. السؤال الإساي ب3 درجات ونصف. بقول هنا 1 mark for relevance of ideas، درجة عن مناسبة أو مطابقة الأفكار للموضوع. half mark for choice of vocabulary، على اختيار المفردات نصف درجة. نصف درجة على الجرامر، نصف درجة على punctuation اللي هو علامات الترقيم، الكابيتال والفلوستوب والحاجات دي. ونصف درجة for spelling للتهجي. ونصف درجة for organization للتنظيم. والأور أو ممكن write an email، أو تكتب إيميل، برضو حوالي 180 words، حوالي 180 كلمة، يعني إما إساي يا إما إيميل. والسؤال دوت ب3 درجات ونصف. وبكده نكون وصلنا لنهاية مواصفات الامتحان. Until I meet you again, I wish you the best of luck. Goodbye.